ايه اشتغلت هون على المكتب. شو فيها؟ انكبت القهوة هون؟ ايه. قال انت اللي مسحتيها. ايه مسحتها عمي، مزبوط، مسحتها فورا وطلعت. هيك لك، بشو مسحتيها؟ مسحتها بمحارم وهيك بسرعة كتير. وفضيتي الدرج كمان؟